السلام عليكم، ازول في الاول، مرحبا بكم معنا toujours في قناة اثاث ثقه. يعطيكم الصحة اللي راكم تكومونتي ولا راكم ديروا لنا في ال j'aime. Bon، هذا هو واحد من المستفيد من ولاية بومرداس، المستفيد من تخفيضات في كما يقولوا la chambre couchée بيلا. هذا راه شارك معنا في البث المباشر كل عشية اللي رانا نديروه على 9. منين ذاك رانا نديرو لكم مفاجات، نقول لكم كاين فايزين معنا اللي يتصل، وهذا خونا اتصل بنا وراه واحد من الفايزين، واليوم جاي ثاني باش يستلم الجائزة تاعو بعد ما جات تاع بيرتوتا اليوم الثاني الصباح. خويا، واش تقولنا في اثاث الثقه؟ خويا بارك الله فيكم، يعطيكم الصحه، جزاكم الله خير ان شاء الله. وكما نقولوا سيد زارك وربحت. ربحت ما شاء الله، والحق وفاو بوحدهم ان شاء الله، وما شاء الله. الحمد لله، هذا كاع. والثقة وهذه اثاث الثقة نشكرها بزاف بزاف خونا. بارك الله فيك. والحمد لله ما شاء الله. خوتي خواتاتي، حنا واش نقول لكم؟ نتوما toujours اتصلوا، ديروا abonner، ديروا j'aime، الاسم واللقب والولاية تاعكم. كما يقول لك كاين القرعة كما يقول لك الكبرى le 18 خويا. le 18 ديسمبر ان شاء الله. le 18 ديسمبر كاينه مفاجاة كبرى، ماذا بكم نتوما تشاركوا، ما خسرت والو، راك فيه هنا. للتوضيح فقط خليل، اللي يديروا الاسم واللقب في الفيديو تاع المسابقه. تاع المسابقه. أيوة. الفيديو تاع المسابقه، رانا ما بالك الاتصالات بزاف اللي راهم بزاف en charge يحوسوا على المسابقه. حنا واش نقول لكم خونا، بالبركة عليك خويا، ماشي هذه الاخرى مازال زيد تربح معنا. واش غنقول لكم، كثر خيركم، abonnez معنا، سلام.